ابتعد عني، الكرة لي. سنذهب معك، رجلي على رجلك. نريد حقيبة ولا نملك مثل هذه العصا أيضا، ولا حتى قبعة ولا أي شيء. ومع ذلك سنلعب. قد أتينا، فماذا سنلعب؟ والآن لنرى، لا هذا ولا تلك. يا سلام! جماعة قف، هلا هوب. ها؟ لا يا فكيك، النجدة، أنجدني يا دب، أنقذني.
افسحوا الطريق، سأسبح الآن في بحر الكرات. ما نوع اللعبة التي تلعبانها؟ والآن ماذا عليك أن تفعل لكي تفوز؟ أعجبتني هذه الأحجار الجميلة، أحببتها، ولا سيما ذلك الحصان. حان الوقت لأقود حصاني. درجن درجن درجن. انطلق بسرعة يا حصاني. درجن درجن درجن. انطلق بسرعة يا حصاني. درجن درجن درجن. لن ألعب معك الآن، سأفوز عليهما أولاً. انطلق بسرعة يا حصاني. انطلق بسرعة يا حصاني.
كثيرا. ماذا؟ نلعب ثانية؟ درجن درجن درجن. حسناً، لا تلعبا بهذه اللعبة بعد الآن. يا دب، مرت فراشة من هنا؟
فرت فراشة من هنا اليوم؟ تريد مني أن أقف عند حديقة الجزر؟ لا، أريد أن أمسك بالفراشة. حلو، أنا حارسة الحديقة ماشا. ماشا تحرس الجزر حتى يطلع القمر. ماشا تحرس الجزر حتى يطلع القمر. ماشا تحرس سلم الجزر وارفع يديك عاليا. هيا، المكان محاصر، لن تهرب مني. توقف، أنت رهن الاعتقال. أمسكت بالمتهم. لا أحد يفلت من الحارسة ماشا. هل من أوامر أخرى سيدي؟ طيب، وداعا. ماشا تحرس الجزر حتى يطلع القمر. أنا واثقة بأن الدب أخبرك عني. ها؟ هذه صور. هذه عندما كنتما تعملان في السيرك. أعطني
هذا الكتاب. طيب قل لي ما اسمك؟ رن الجرس حان الديس اسمعوا لا لا أعلم أين هو. نبحث عنك. يا دب، انظر ماذا تقدر أن تفعل البهلوانية مشا، وتفعل هذا أيضا، وهذه الحركة الصعبة أيضا، وأخيرا هذه الحركة. انتبه على نفسك جيداً. أردت أن أصير بهلوانية، ما رأيك أن أقطعك؟ يا سلام، سأصير بهلوانية. سأكتب لك رسالة كل يوم. لا تقلق، لن تشعر بغيابي. هل ظننت أنني سأتركك وحيداً؟ تعال معنا. هل تخطط لأن تذهب إلى مكان بعيد؟ المكان الذي رسم فيه الدببة الثلاثة. هل تريد تحسين مهاراتك في الرسم؟ وهل تريد أن ترسم بالألوان؟ إذن سأذهب معك. أحب جدا أن ترسمني في لوحة ما.
فني ومناسب. انظر. لا، لا تقل ذلك. أنت لا تعلم أنني قوية جدا. إن أكثر الصغار مرونة هي أنا. ما فعلته سهل علي، فقد رفعت الأثقال عاليا وربحت. وإن أكثر ما يميزني أنه مهما فعلت فلا أتعب أبداً. فذات مرة سرت حول الأرض وعدت بلا توقف. أتعلم كيف فعلتها؟ هكذا وهكذا وهكذا. فهمت؟ شيء ما بحذائي وقدماي تؤلمانني. ترى كيف تدخل هذه الحجارة إلى حذائي؟ تناسبني. أرأيت الأهرام المبنية في مصر؟ أنا من صممتها. وهذه لي. المشهورة في فرنسا؟ أنا من رسمتها. هذا مضحك. إن أرادوا رسمك فستصير اللوحة على شكل مربع. هذا ما سيحدث. أما أنا أجمل فتاة في العالم. الجميع يريد أن يرسمني. يا دوب نحن جائعان. لم نقصد ما فعلناه. هذا خطأنا. هل تعلم أني أمهر طاهية في العالم؟ أستطيع طهي كل الأطعمة مثل الكعك والحلوى وكل شيء أيضا. أستطيع أيضا. لا تقلق، فأنا ماهرة في إخماد الحرائق أيضا يا صديقي. ماذا؟ أنت خائف من الدب؟ ولا أنا أيضا. أنا لا أخافه، فأنا صارمة معه وهو يخاف مني. هو لا يجرؤ أن يغضبني. عندما يشاغب
أعاقبه بشدة وربما أضربه، وعندها يبكي يخاف مني كثيراً. يا دب صدقني، لن أخطئ ثانية، أنا أعدك. هل تعلم؟ الكذب متعب جدا، لذا لن أكذب ثانية. وجدتها. اسمع، يسمح لنا بأن نتخيل. هل أخبرتك بهذه القصة؟ أقصد عندما طرت إلى القمر بلا أجنحة. عجباً عجباً، وأين ذهبت الرسوم المتحركة؟ فلنبدأ التحقيق الآن. 1 2 3 4 رسوم متحركة. سأضغط على الميكروفون، سأقول ماشا والدب. الأمر بسيط جداً، والآن حاول